Arabic calligraphy and simple handwriting قسط thus. بني الإسلام على 5. بني الإسلام على 5. Number 8. شهادة أن لا إله إلا الله شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. Number 2. وإقام الصلاة وإقام الصلاة. Number 10. وإيتاء الزكاة Number 4. والصوم رمضان Number 5. وحج البيت